السلام عليكم. هذا الدرس ديال لي ريغلومون او كونطون غادي نتراتيو فيه دو زاكس. لاكس الاول شنو هما لي زانسترومون دو ريغلومون او كونطون، ولاكس الثاني شنو هو لو تريتمون كونطابل ديال لي ديفيرون مود دو ريغلومون. نبداو بواحد لانتروداكسيون صغيره. Les opérations commerciales effectuées par l'entreprise avec d'autres agents économiques se traduisent finalement par des règlements financiers sous forme d'espèces, de chèques ou de virements. إذا المعاملات التجارية اللي تديرهم الشركة مع مختلف الفاعلين الاقتصاديين غالبا تنتهي بالأداء ولا بصرف مبالغ، سواء عن طريق النقد اون اسبيس ولا عن طريق الشيك البنكي او عن طريق التحويل البنكي. Les instruments de règlement au comptant, ce sont des moyens utilisés pour le règlement immédiat des opérations effectuées telles que la monnaie, le chèque et les virements bancaires. Donc هاد الوسائل اللي دوينا عليهم اللي هي la monnaie, le chèque et le virement bancaire هادو وسائل اداء فوريه او لا آنية، فوريه ولا آنية. ندويو على اول نوع ديال لي زانسترومون دو ريغلومون او كونطون اللي هو لا موني، بالعربيه النقد ولا النقود. Il est généralement utilisé dans le règlement des opérations entre particuliers et de faible valeur. كنستعملوا هذا النوع ديال الاداء اللي هو لا موني الا كانت عندنا شي معامله تجاريه ما تحتاجش فلوس بزاف. En comptabilité, les mouvements de la monnaie appelés espèces sont enregistrés par le compte de trésorerie caisse 5161. Ce dernier ne peut jamais être créditeur. بغي نذكر بان لا موني فيها جوج الانواع. عندنا لا موني فيدوسيير اللي هما لي بيي اي لي بييس، الاوراق والقطع النقديه، وعندنا لا موني سكريبتورال اللي هي لارجون اون شيفر انريجستري دون لا بنك. اشنو تيعني هذا؟ دونك تيعني هذا النوع الثاني اللي هو لا موني سكريبتورال. فاش كنمشي مثلا تندير الكارت كيشي ديالي في الكيشي اوتوماتيك وتيبانوا لي شي ارقام 500 1000 1500 2000، هاد الارقام هادي راه فلوس، واخا هي ارقام راه فلوس، نقدر في اي لحظه نحولها الى قطع نقديه واوراق نقديه. قالوا لي في لا كونطابيليتي لا موني est appelée espèces sont enregistrées par le compte de trésorerie caisse. دونك كتسجل في واحد لو كونت سميتو كاس، الرقم ديال لو كونت هو 51 61. وقالوا لي هنا واحد الملاحظه مهمه، هاد لو كونت نو بو جامي اتر كريديتور، بمعنى لو سولد ديال هاد لو كونت ما عمرو تيكون كريديتور. هاد لو سولد ديال هاد لو كونت يا اما كيكون ايغال زيرو بمعنى نول، ولا تيكون بوزيتيف بمعنى ان سولد ديبيتور. اشنو تيعني ان سولد كريديتور؟ ان سولد دو كيس كريديتور كيعني باننا هزينا منه ولا خرجنا من هذا لو كونت اكثر من داكشي اللي هو فيه، وهذا شيء مستحيل. داكشي علاش قالوا لينا هذا لو كونت نو بو جامي اتر كريديتور، هو دائما يا اما تيكون ديبيتور ولا تيكون نول. النوع الثاني ديال لي زانسترومون دو ريغلومون ايميديا اللي هو لو شيك. دونك شنو هو ان شيك؟ C'est un moyen par lequel on ordonne à la banque ou un autre organisme financier de payer une somme donnée à une personne précisée dans le chèque. هو واحد ليكري كنأمروا فيه البنكة ولا المؤسسة المالية اللي عندنا فيها الحساب وذاك الحساب فيه الفلوس باش تأدي واحد المبلغ مالي لواحد الشخص ولا لواحد الشركة اللي الاسم ديالو مكتوب في لو شيك. قالوا لنا لو شيك ني با اون موني. الشيك هو في حد ذاته ماشي فلوس، ولكن وسيله ديال الاداء، وسيله ديال الاداء. داكشي علاش كنسموه سي ان موين دو بايمون ا فيو. اش كتعني ان موين دو بايمون ا فيو؟ بمعنى ان هذاك لو شيك دوا تيتر بايي ايميدياتمون، خصو يتخلص ايميدياتمون اون فوا تيخرج من ايديك، بمعنى راه عندك الفلوس في البنكه وهذاك لو شيك راه خصو يتحول لفلوس. داكشي علاش فاش كنعطوا واحد الشيك واخا نديروا فيه واحد لا دات اللي تتكون بعيده، راه ممكن هذاك الشخص اللي تنعطوه لو شيك يديه داك النهار ويصرفه. كذلك بعض الاشخاص تيعطوا هذاك لو شيك كضمانه، وهذا ممنوع قانونا. دونك ممنوع قانونا انك تعطي واحد الشيك كضمانه، ولا شي واحد كيتسالك الفلوس وتعطيه الشيك كضمانه.
في لا كونطابيليتي اون ديستينغ دو تيب دو شيك. عندنا جوج الانواع ديال لي شيك في لا كونطابيليتي. عندنا لي شيك بونكير وعندنا لي شيك بوستو. لي شيك بونكير تيكونوا في لا تريزوري اكتيف لو كونت 51 41 ولي شيك بوستو حتى هما في لا تريزوري اكتيف النيميرو ديال لو كونت 51 46. شوفوا هنايا اخر ملاحظه لو كونت بونك peut être exceptionnellement créditeur. دونك يقدر يكون هذا لو كونت بونك يقدر يكون كريديتور في الحاله ديال كا دو ديكوفير بانكير. دونك نقدر نعطي واحد لو شيك وانا ما عنديش الفلوس كامله، ياك ما عنديش واحد الفلوس كامله في البنكه، ولكن البنكه تدير معايا دي فاسيليتي، كتادي ليا هذوك لي شيك ديالي وكتحسبهم عليا كقروض. اون فوا كتدخل الفلوس راه كتاخذ فلوسها. داكشي علاش هاد لو كونت بوتيتر اكسبسيونيلمون كريديتور، وفي هاد الحاله راه تنحولوه من لاكتيف للباسيف، لا تريزوري باسيف. النوع الاخير ديال لي انسترومون دو ريغلومون او كونطون اللي هو لو فيغمون بانكير، التحويل البنكي. Il s'agit d'un ordre donné à la banque pour virer une somme donnée d'un compte courant à un autre. Donc هو امر بتحويل واحد المبلغ مالي من واحد الحساب بنكي لواحد الحساب بنكي اخر. دونك كيفاش كيتم هذا لو فيغمون بانكير؟ دونك يا اما تيتم بامر بالتحويل اللي هو كتشوفوه هنايا واحد الوثيقه لتحت، تنأمر البنكه ديالي باش تحول واحد المبلغ من الحساب ديالي للحساب ديال واحد الشركه ولا ديال واحد الشخص اخر. ولا كنستعملوا دوك الالات ديال تي بي او فاش كنمشيو مثلا للستاسيون ديال نبغوا نديروا مثلا الغازوال ولا ليسونس، ولا تنمشيو مثلا للاسواق الممتازه وتنبغوا ناديو بالكارت كيشي. دونك تنستعملوا هذه الاله، وهذه الاله تنستعملوها باش كنحولوا الفلوس من واحد لو كونت الكونت ديال الشركه اللي ادات لينا واحد الخدمه ولا باعت لينا شي حاجه. هاد لا بارتي هادي غنشوفوا فيها لو تريتمون كونطابل دي زوبيراسيون ريغلي او كونطون. غادي نعطيو كل نوع كل مود دو ريغلومون غنعطيو عليه اكزامبل باش نفهمو مزيان. وغنبداو بالنوع الاول اللي هما لي ريغلومون اون اسبيس، بمعنى لي ريغلومون اللي عندهم علاقه بلا كاس. L'entreprise Alpha met à votre disposition les pièces de caisse de la journée du 15 janvier 2014 et vous demande de les enregistrer dans sa comptabilité. Pièce de caisse numéro 14, règlement du loyer, montant 4000. حنا كشركة ألفا خرجنا الفلوس اون اسبيس باش نخلصوا الكرا. Pièce de caisse numéro 15, encaissement d'une créance, le montant 7500. تندوه هنا على لي كريونس كليون، بمعنى واحد الكليان واحد الزبون خلصني اون اسبيس، بمعنى دخلت لي الفلوس لاكيس، لو مونطون هو 7500. بيس دو كاس نيميرو 16 فونت او كونطون دو مارشانديز، بمعنى بعنا واحد لا مارشانديز وتخلصنا اون اسبيس، اون اسبيس. لو مونطون تي تي سي هو 1920. Pièce de caisse numéro 17, paiement d'électricité, sortie d'argent. Bien sûr, en espèces, خرجنا الفلوس من la caisse. Le montant TTC هو 264. نشوفوا l'opération الأولى اللي خلصنا فيها الكرا، règlement du loyer. Donc, هذاك le règlement du loyer خرجنا الفلوس en espèces. كنعرفوا بان اون اسبيس كونت تندوي اللي كندوي عليه هو لو كونت كيس اللي هو 51 61. اشنو كانت عندنا في هاد لوبيراسيون؟ كانت عندنا ديمينيسيون ديال هاد لو كونت، ديمينيسيون ديال لو كونت كيس. كنعرفوا بان لا كيس هو واحد ليليمون ولا واحد لو كونت ديال لاكتيف. لاكتيف كيتاوغمونطا كيتزاد في الديبي وكيتنقص في الكريدي. هنا عندنا تنقص، خرجات الفلوس بمعنى تنقص من لاكيس، بمعنى غادي نكتبوه في الكريدي. داكشي علاش غادي نديرو 4000 درهم في الكريدي، والكونت هو لاكيس، والنيميرو ديال لو كونت هو 51 61. وفي الديبي غادي نديرو لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. هادي سيت اون شارج
هنا عندنا augmentation des charges. هذه سي une charge d'exploitation. نيميرو ديال لو كونت 61 31 une charge d'exploitation. تنعرفوا حنا لي شارج كيتاوغمونطاو في الديبي. دونك غادي نكتبوا في الديبي 61 31 لوكاسيون اي شارج لوكاتيف ونديروا لو مونطون 4000 درهم ونديروا لي بولي اللي هو بيس دو كاس نيميرو 14. بالنسبه للوبيراسيون الثانيه اللي كان فيها لو ريغلومون دون كريونس كليون، بمعنى دخلات ليا الفلوس وقالوا لي بانه خلصني اون اسبيس، بمعنى دخلات ليا الفلوس لا كاس، بمعنى اوغمونطاسيون ديال لو كونت كاس. دونك كنعرفوا بان لي كونت كاس كيتاوغمونطا في الديبي وكيتديمونيا في الكريدي. دونك هنا اوغمونطاسيون اونطري دارجون، دخلات ليه الفلوس غيتاوغمونطا. دونك غادي نكتبوا في الديبي كاس 51 61 وغنديروا لو مونطون 7500 وغادي نقصوا لي كريونس كليون. دونك غادي نحيدوهم. دونك كانوا ديجا مكتوبين عندي في الديبي، دونك غادي نكتبهم دابا في الكريدي. ديمينيسيون ديال هذا لو كونت، هذا حتى هو سي ان كونت ديال لاكتيف، وتنعرفوا بان لاكتيف فاش كيديمينيا تنكتبوه في الكريدي. دونك غادي نديروا ليه 34 21 كليون ولا كريونس كليون 7500 درهم ونديروا لي بولي اللي هو بيس دو كاس نيميرو 15. بالنسبه للوبيراسيون الثالثه اللي كانت فيها فونت دو مارشانديز وتخلصنا اون اسبيس، هاد لي زوبيراسيون كامله تخلصنا اون اسبيس. دونك كانت عندي اوغمونطاسيون ديال لو كونت كاس، بمعنى تزادت فيه الفلوس 51 61 في الديبي كاس بلو مونطون تي تي سي، 1920 درهم. وفي الديبي عندنا ان برودوي. دونك تنعرفوا بان لي برودوي تتاوغمونطاو في الكريدي. دونك هذا فونت دو مارشانديز برودوي ديكسبلواتاسيون، وتنحطوا معاه لو مونطون بروت، لو مونطون بروت. وتحت منها غادي نديرو ايطا تي في فاكتوري بلو مونطون ديال لا تي في. دونك فونت دو مارشانديز ايطا تي في فاكتوري هادو لي زانسيبارابل ما تيتفرقوش على بعضياتهم. وغادي نديرو لي بولي اللي هو بيس دو كاس نيميرو 16. بالنسبه لوبيراسيون الاخيره اللي كان فيها l'achat de fournitures non stockables. خلصنا l'électricité. Le compte سميتو achat de fournitures non stockables. numéro de compte هو 61 251. هذا سي اون شارج. لي شارج كيتاوغمونطاو في الديبي. دونك اوغمونطاسيون دي شارج تيتاوغمونطاو في الديبي، غنكتبوهم في الديبي وغادي نكتبوا 220 ياك لو مونطون اور تاكس، وتحت منها ايطا تي في ريكوبيرابل سور سا بويسكيل ساجي دين شارج. نيميرو دو كونت 34 552. كانت عندنا سورتي دارجون من لاكيس اون اسبيس، خرجت الفلوس من لاكيس. لاكيس قلنا سيت اوغمونطا في الديبي وكديمينيا في الكريدي. دونك هنا ديمينيسيون ديال لو كونت كاس غادي نكتبوه في الكريدي وغادي نكتبوه بلو مونطون تي تي سي اللي هو 264 ونكتبوا الرقم ديالو 51 61 ونكتبوا لي بولي اللي هو بياس دو كاس نيميرو 16. من بعد ما شفنا لو تريتمون كونطابل دي زوبيراسيون ريغلي اون اسبيس، دابا نشوفوا لو تريتمون كونطابل دي زوبيراسيون ريغلي بار شيك اي فيرمون. شوفوا النوع الاول اللي هو لي ريغلومون افيكتوي بار لونتربريز، بمعنى الاداءات اللي دارتهم لونتربريز بلو كونت بانك ديالها. شوفوا هذا sous forme d'exemple. Le 16/1/2014, la société Alpha a réglé par virement de CCP, ordre de virement numéro 2041, la prime d'assurance annuelle d'un montant de 7000 dirhams. Fin de l'opération, la société Alpha خرجت من le compte CCP ديالها بان virement bancaire الفلوس باش تخلص لا بريم داسيغونس انويل، التامين السنوي ديالها. لو مونطون اللي خرجت هو 7000 درهم. Le 17/1/2014 la société a retiré de la banque pour alimenter la caisse. دونك خرجت الفلوس من البنكه في هاد لوبيراسيون باش تحطها في لا كيس ان مونطون دو 8200 درهم. L'opération ديال le 18 janvier 2014 le règlement d'une dette fournisseur par chèque bancaire. خلصات الدات لي ديت فورنيسور اللي عليها بالشيك ديال البنكه نيميرو 5412. لو مونطون اللي كان مكتوب في لو شيك هو
650 درهم. الى لاحظنا هنايا هاد لي زوبيراسيون كاملين اللي دارت لونتربريز كان فيها سورتي دارجون كونت ديال لا بنك ولا سي سي بي. دونك المطلوب منا enregistrer ces opérations dans le journal de la société. نشوفوا دابا لونجسترمون ديال هاد ثلاثه ديال لي زوبيراسيون اللي دارت لونتربريز الفا وكانوا كاملين سورتي دارجون من لا تريزوري اكتيف. دونك لوبيراسيون الاولى خلصات لا بريم انويل داسيورونس ان اوردر دو فيرمون سي سي بي. دونك اشنو وقع؟ بريم داسيورونس هنا سيت اون شارج، سيت اون شارج ديكسبلواتاسيون. بريم داسيورونس نيميرو دو كونت هو 61 34. تنعرفوا بان لي شارج كيتاوغمونطاو في الديبي، داكشي علاش كتبناها في الديبي. دونك اوغمونطاسيون دي شارج بلو مونطون ديال 7000. اشنو وقع لي شيك بوستو؟ دونك هاد لو كونت ديال لا تريزوري اكتيف كنعرفوه كيتاوغمونطا في الديبي وكيديمينيا في الكريدي، بمعنى وقع هنايا سورتي دارجون من هاد لو كونت، بمعنى ديمينيات نقصت منه الفلوس. دونك غادي نكتب لو كونت 51 46 شيك بوستو في الكريدي، وغادي الكريدي وغادي ندير لو مونطون 7000 وغادي ندير لو بولي واللي هو اوردر دو فيرمون نيميرو 2041. لوبيراسيون الثانيه ديال لو 17 ان اشنو وقع؟ قالوا لينا الفا ا روتيري دو لارجون من لا بنك بور اليمونتي لا كيس. دونك خرجت الفلوس من البنكه، بمعنى ديمينيسيون. هاد لي كونت بجوج هما دو سو سون دي كونت ديال لا تريزوري اكتيف. دونك كنعرفوا لا تريزوري اكتيف كيطلعوا في الديبي وكينزلوا في الكريدي، كيتاوغمونطاو في الديبي وكيديمينيو في الكريدي. دونك اش وقع لا بنك؟ ديمينيسيون ديال هاد لو كونت بشحال؟ ب 8200 درهم. دونك غنكتبوه في الكريدي. دونك نيميرو ديال لو كونت هو 51 41. وشنو وقع الكونت الاخر ديال لا تريزوري اكتيف اللي هو لا كيس؟ تاوغمونطا، تزادت فيه الفلوس، تاوغمونطا. دونك تيتاوغمونطا في الديبي. دونك نيميرو غادي نكتبوه في الديبي وغنكتبو نيميرو دو كونت 51 61 بلو مونطون ديال 8200. لوبيراسيون الاخيره قالوا لي الشركه الفا خلصات لي ديت فورنيسور بشيك بانكير وكان المونطون هو 650 درهم. تنعرفوا بان لي فورنيسور ولا لي ديت فورنيسور نيميرو دو كونت 44 11 تيتاوغمونطا في الكريدي، ان اليمون ديال الباسيف تيتاوغمونطا في الكريدي وكيديمينيا في الديبي. دونك هنايا ديمينيسيون ديال لي ديت فورنيسور. دونك غنكتبوها في الديبي. دونك 44 11 بلو مونطون ديال 650 درهم. اشنو وقع عندنا كذلك؟ سورتي دارجون من الكونت ديال لا بنك 650 درهم. دونك لا تريزوري اكتيف قلنا سورتي ديمينيسيون كتكون في الكريدي. دونك غادي نديرو في الكريدي ونديرو لي بولي شيك نيميرو 5412. قالوا لينا هنا واحد الملاحظه مهمه: les règlements effectués par chèque bancaire ou par virement bancaire doivent être enregistrés en comptabilité dès l'émission du titre de paiement sans attendre l'avis de débit de la banque. Donc قالوا لينا بان اون فوا تنعطي واحد الشيك ولا تنعطي ان اوردر دو فيرمون للبنكه باش تحول الفلوس من واحد الحساب ديالي للحساب ديال شي واحد، تيقول لي هنا على لي زوبيراسيون افيكتيف باغ شيك بونكير، بمعنى انا غنخلص بالشيك. اون فوا تنخرج لو شيك من عندي وتنعطيه لشي واحد، اون فوا تندير ان اوردر دو فيرمون باش نحول من حسابي لحساب شي شخص ولا شي شركه، كنستعمل في لا كونطابيليتي ديالي لو كونت بنك. ما خصنيش نتسنى هذاك لافي دو ديبي دو لا بنك. شنو هو هذا افي دو ديبي؟ هذا واحد الدوكيمون بانكير كتصيفطوا ليا البنكه كيقول ليا بان الكونت ديالك تنقصات منه الفلوس. العكس ديالو هو لافي دو كريدي، فاش كيتزاد عندي الفلوس في لو كونت ديالي بانكير بيان سور كتصيفط ليا البنكه ان افي دو كريدي، تجيبوا لي هنايا على افي دو ديبي دو لا بنك. ما نتسناش باش نعتمد عليه في لونجسترومون. اون فوا تنخرج لو شيك دونك تنورجستري، ما نتسناش زعما نتسنى يجيني هذاك لافي دو ديبي اللي ندير لونجسترومون. نو، اون فوا تندير ليميسيون ديال هذاك لو تيتر دو بايمون اللي هو لو شيك، تنورجستري عندي لو كونت بنك. من بعد ما شفنا لي ريغلومون افيكتوي بار لونتربريز، دابا نشوفوا لي ريغلومون روسو بار لونتربريز، بمعنى الوقت اللي كتشد فيه لونتربريز ان شيك. خصنا نعرفوا بان هاد لو شيك تيدوز من 3 ديال المراحل.
Dans le cas où l'entreprise a reçu un chèque bancaire ou postal, il faut distinguer 3 étapes. La première étape هو au moment de la réception du chèque bancaire ou postal. Donc المرحلة الأولى هو فاش كنشدو هذاك لو شيك تيكون عندنا تنشدوه. Bien sûr تندويو على ان شيك بانكير ولا ان شيك بوستال. نشوفوا exemple. Le 20 janvier 2014, la société Alpha a reçu de son client Ali un chèque bancaire numéro 87 552 d'un montant de 12 000 dirhams. Donc, في l'enregistrement comptable كنا مباشرة تنديرو اشنو وقع عندنا في هاد لوبيراسيون بعدا في 20 شهر واحد لا سوسيتي الفا خلصها لو كليون ديالها بشيك بانكير. دونك كانوا دي كريونس كليون على هاد الكليون عالي وخلصنا بلو شيك بانكير. كنا قبل اشنو تنديرو كنا ديمينيو لي كريونس كليون. دونك كيكونوا ديجا دا سي ان اليمون ديال لاكتيف تيتاوغمونطا في الديبي وتيديمينيا في الكريدي. دونك في هذه الحاله كنا غنكتبوه في الكريدي بلو مونطون ديال 12000 وكنا كنديبيتيو مباشره لو كونت بنك. دابا لا، دابا غادي نشوفوا لي زيتاب اللي تيدوز منها لو شيك. دونك بيان سور لا بنك ديالنا باقي ما دازتش ليها الفلوس في هذه الحاله، يلا تسلمنا الشيك. دونك نورمالمون ما يمكنش ليا نقول بان لو كونت بنك راه تزادت فيه الفلوس ولا. دونك انا يلا شاد هذاك لو شيك عندي باقي ما عرفتوش واش غيتصرف ولا لا. دونك اشنو كنت كندير، اشنو غندير هاد لوبيراسيون، عوض ندير بنك في الديبي غادي ندير شيك اون بورتفوي. هاد الكونت هذا سي ان كونت ديال لا تريزوري اكتيف. دونك النيميرو ديال لو كونت هو 51 111 وغادي ندير في لي بولي شيك نيميرو وندير نيميرو ديالو. دونك هذا بالنسبه للوبيراسيون الاولى اللي كنا قبل تنديرو كليون، غنديرو كليون في الديبي في الكريدي باردون، وكنا غنديرو في الديبي بنك. دابا لا، ما نديروش بنك. علاش؟ يلا تسلمنا لو شيك. دونك غنديرو شيك اون بورتفوي بمعنى الشيك دخل عندنا. ليطاب الثانيه اللي هي لا بريزونطاسيون دو شيك ا لونكيسمون. دونك فاش كندي لو شيك وتنديه للبنكه ديالي باش ندوزو في الحساب ديالي. شوفوا ان exemple. Le 24 1 2014, la société Alpha a présenté le chèque bancaire à l'encaissement auprès de sa banque. Donc من بعد ما l'opération الاولى اعطاني عالي ان شيك ياك، ودرت في لونجسترومون في الديبي درت الكونت ديال 51 111 شيك اون بورتفوي بلو مونطون ديال 12000 و انوليت لي كريونس كليون نزلتهم الكريدي بلو مونطون ديال 12000. دابا في هاد لوبيراسيون شديت هذاك لو شيك وديتو للبنكه ديالي بور لونكيسمون باش يدوز في الحساب ديالي. بمعنى لو شيك ما بقاش عندي، لو شيك ما بقاش اون بورتفوي دو لا سوسيتي. دونك اشنو خصني ندير؟ خصني انولي هذاك لو كونت اللي كنت درت في لونجسترومون الاول في ليطاب الاولى اللي هو شيك اون بورتفوي اللي كان مكتوب في الديبي 51 111. خصني انولي ونكونستاتي في بلاصتو واحد الكونت اخر. دونك لانولاسيون تتكون بلا كونترباساسيون. دونك كان مكتوب عندي في الديبي غادي ننزلو هنايا وغنكتبو في الكريدي شيك اون بورتفوي 51 111 بلو مونطون ديال 12000 وغادي نحط في بلاصتو في الديبي شيك ا لونكيسمون. بمعنى راني حاط الشيك باش نتخلص فيه. النيميرو ديال لو كونت راه هما متابعين 51 112. بيان سور كندير لي بولي. علاش درت هاد لو كونت وعلاش ما خليتش شيك اون بورتفوي؟ حيت الشيك خرج من عندي ما بقاش عندي، ولا دابا عند لا بنك. دونك ما بقاش عندي. علاش نبقى اونجستري عندي هذاك لو كونت ديال شيك اون بورتفوي؟ حيت ما بقاش هو فعلا ما بقاش عندي. دونك حطيته باش يتونكيسا. دونك تنحيدو بلا كونترباساسيون وتندير في بلاصتو ان اوتر كونت اللي هو شيك ا لونكيسمون بيان سور في الديبي. نيميرو ديال لو كونت 51 112. ليطاب الاخيره والثالثه اللي هي لا ريسبسيون دو لافي دو كريدي دو لا بنك. دونك من بعد ما سلمت لو شيك من عند عالي
في ليطاب الاولى. وفي ليطاب الثانيه من بعد ما ديت هذاك لو شيك حطيته في البنكه باش يتونكيسا، ليطاب الثالثه كنتسنى هذاك لافي دو كريدي دو لا بنك. شنو هو ان افي دو كريدي؟ هذا واحد الدوكيومون بونكير اللي تيقول لي بان لو كونت ديالك ديال لا بنك ياك تزادت فيه الفلوس ولا تزاد فيه واحد لو مونطون. دونك سور لا باز ديال هاد لو دوكيومون تندير لونجسترومون ديالي. دونك بمعنى فاش كيجيني لافي دو كريدي تيقول لي بان راه لو كونت ديالك تزاد فيه الفلوس، بمعنى لو شيك راه ما بقاش à l'encaissement. صافي الفلوس راه دخلات لو كونت. نشوفوا ان اكزومبل. Le 26 janvier 2014, la société, bien sûr, la société Alpha, a reçu l'avis de crédit numéro de sa banque. Donc, numéro 4112 sur 201 de sa banque. اشنو تيقولوا لينا هنايا؟ قالوا لينا بان في 26 واحد من بعد ما حطات لونتربريز الفا لو شيك ا لونكيسمون، 26 واحد علمتها البنكه بلا في دو كريدي، قالت ليها بان الكونت ديالها راه صافي راه تحطات فيه الفلوس ديال لو شيك. بمعنى لو شيك ما بقاش دابا ا لونكيسمون، صافي الفلوس دخلات للبنكه. بمعنى دابا من حقي ندير في الديبي اوغمونطاسيون ديال لو كونت بنك بلو مونطون ديال 12000. دونك تنمشي للديبي وتنحط 51 41 نيميرو دو كونت بنك وبالمونطون ديال بيان سور في الديبي ديال 12000. دونك هذا تريزوري اكتيف تيتاوغمونطا في الديبي و تيديمينيا في الكريدي. دونك اشنو غادي ندير؟ هذاك لو كونت اللي كان عندي في لوبيراسيون في ليطاب اللي قبل كان عندي شيك ا لونكيسمون في الديبي خصو يتانولا. دونك تيتانولا بلا كونترباساسيون، كان مكتوب في الديبي دابا غيتكتب في الكريدي. علاش؟ لان ما بقاش عندي شيك ا لونكيسمون ولا اون كور دونكيسمون، دونك ولا صافي دخلات ليا الفلوس للبنكه. دونك تيدوز هادشي، تيدوز لو شيك الا خداتو واحد لونتربريز تيدوز من ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى فاش كناخذوا لو شيك، المرحله الثانيه فاش كنبريزونطيو هذاك لو شيك ا لونكيسمون، المرحله الثالثه لا ريسبسيون دو لافي دو كريدي. لافي دو كريدي قلنا واحد الدوكيومون تي كونستاتي واحد لوغمونطاسيون ديال لو كونت بنك. De quelques précisions. Donc, je n'ai un avis de débit. Donc, c'est un document bancaire qui constate une diminution du compte. كيف قلنا قبيله. دونك فاش كيتنقص لك الفلوس من البنكه ديالك، البنكه تتعلمك وتتصيفط لك ان افي دو ديبي، تتقول لك بان البنك راه تنقصت لك الفلوس، راك انت عاطي واحد لو شيك وراه حيدنا لك من لو كونت ديالك وحولنا لشي كونت ديال شي واحد اخر ولا شي شركه. دونك هذاك النقصان كتصيفط عليه البنكه ان افي دو ديبي. العكس ان افي دو كريدي هو واحد دوكيومون بانكير كي كونستات اون اوغمونطاسيون دو كونت بنك de l'entreprise كيف شفنا في الحالة الأخيرة. دونك سجلنا كونت بنك فاش توصلنا بان في دو كريدي، علمتنا البنكه بان الفلوس راه دازت ليكم للكونت ديالك. وكاين عاوتاني واحد الدوكيومون اخر تتصيفطوا البنكه اللي هو لو ريليفي بانكير، وهذا سي ان دوكيومون كتصيفطوا البنكه لي كليون ديالها وفيه لونجسترومون ديال les opérations dans une période déterminée, généralement un mois.